الجنس منه عيب، لازم نحكي ومش عيب انه نحكي. ما عنا ممنوعات، ما عندها شي مخبى. تعرفوا على جسمكم، امراضكم، على كل شي بيخلي حياتكم الجنسية صحية أكتر. التربية الجنسية كانت موجودة بالمنهج التعليمي قبل الحرب وشالوه تحت ضغط رجال الدين، ونحن تنقدر نحمي الأطفال. التربية الجنسية أكيد لازم تبلش بالمدارس وبالبيوت، لأنه مفكرين أنه التحرر الجنسي هو فلتان. التحرر الجنسي هو بس الشخص يقرر عن حاله إذا هو حابب يمارس الجنس أما لا، مع مين حابب أنه يمارس الجنس أما لا، إذا حابب يجيب أولاد أما لا، يكون عنده خيار مين بده يتزوج، أمتى بده يتزوج، إذا بده يمارس الجنس قبل الزواج أما لا. هيدا هو التحرر الجنسي. بس هن خايفين أنه الأشخاص وخاصة أن النساء أن تفلن من إيدين رح نقول الذكورية الباترياركي. بس على فكرة البنت ما بتنفتح لأنه غشاء البكارة مفتوح، والبنت مش تنكة، راسكن تنكي. هذا الكمل اللي عنا اياه ببيوتنا على اولادنا كمان بيصير بيتحول لكمع اجتماعي. يعني مثل ما فينا نحكي عن حياتنا الجنسيه ونعيش حياتنا الجنسيه، كمان ما بيعود عنا حريه التعبير. كيف ميولنا مثلا السياسيه ام الاجتماعيه ما بقى بنسترجي نعلي صوتنا. هيدي التوعية برأيك ما فيها من الإغراء؟ يعني عم بيقول في محن في محن ايه انا شفت في محن بيعتب على صوتك سكسي لما تقول. آخر سنة كتير وجهت تنمر على التي في لأنه عم بحكي عن هيك مواضيع، وعلى السوشيال ميديا، وخاصة لأنه أنا امرأة. كأنه إذا أنا امرأة ما بحق إلا أنه أحكي عن الجنس، وكأنه إذا أنا امرأة دغري بصير مثل غرض جنسي. أكيد إذا كان في دكتور رجال عم يحكي عن هالموضوع ما رح يتلقى هالتنمر وهالتحرش، ما حدا بيتهجم عليه بهالطريقة، وما حدا بيقول له أنه صوته مثير، وما حدا بيقول له أنه هو عم يغري المشاهدين. دراسات فرجت أنه الثقافة الجنسية ما بتوعي الرغبة الجنسية وما بتزيد الممارسات الجنسية، إنما تحمي من الممارسات الجنسية غير الآمنة. فنحن بس نقدر نحكي على وسائل التواصل الاجتماعي أم على البودكاست، الأشخاص بيتلقوا أجوبة على أسئلتهم وهن بحاجة لإلهم، لأنه مش الكل قادر يوصل لطبيب، وهذا شيء كتير كتير مهم إنه نقدر نساعدهم. بتعرفوا شو المشكلة؟ اللانجاج العربي. شو يعني انا قصدي لي مهبل بهرب. بزر، مهبل، فرج، قضيب، عضو ذكري، فتحة مجرى البول، فتحة المهبل، فتحة الشرج، البروستاتا، الخصيتين، كلها هي أعضائنا. ما فينا نتعود على كلام ما بنستعمله. بس بقول مهبل. اللغة كتير مهمة، لأنه اللغة رح تعطي وجود للأعضاء التناسلية. يعني الطفل إذا ما بنعطيه الكلمات المضبوطة وعنا صمت عن هالموضوع، بس رح نسمي له عيونه ومنخاره ودينيه، بس ما رح نسمي العضو الذكري أم ما رح نسمي البزر أم فتحة المهبل. الولد رح يفكر إنه هول الأعضاء مجوية أم غلط أم محرمة، وما رح يقدر يلاقي المعلومات العلمية، ورح يستحي. وبركي بعض الأوقات ما رح يتجرؤوا أنه يحكوا بس يصير في تعدي جنسي أم تحرش أم اغتصاب، وهون رح يعانوا لوحدهم وبالسكت. وهذا الشيء في يودي لاكتئاب وحتى لبعض المحاولات الانتحار عند الأطفال والمراهقين. لازم نحكي ومش عيب أنه نحكي.